نقول لهم هذيك تاع اللي قلتيها ل tonton قاسم قبيله، كحلو. كحلو كحلوش، كحلو كحلو، عندكم شعر كيما انا. عسل يا روح. المهم البنات، قلت لكم انا ما نهدرش وما نقولش انا وانا وانا. كي نحب ندخل في clash، ندخل في clash مع واحدة من مستوايا، مع واحدة قديمة كيفي في السوشيال ميديا، مع واحدة معروفة اسمي من اسمها. ما ندخلش في clash مع واحدة اللي يبيع المعدنوس ما يعرفهاش باش تطلع ال compte تاعها على ظهري، صح ولا لا؟ les VIP تاعي، حنا واش فهمنا؟ اتفاهمنا بالورقة وستيلو، قلنا اللي حاب يتكلاشا يتكتب في la liste d'attente ويقعد يستنى. يعني ارخص clash راه ب5000 اورو. ما علينا، هاد الخلاخل تاع ماما حابة ندير كيفهم، enfin ندير غير فرده كيما هادي، parce que هادي راها فرده وهادي فرده. ربي ينوب عليا ان شاء الله وندير كيف ماما. شوفوا الزرقاء وكيجي عليها الذهب عينيا، oui حنا الزرقاء نواتي والذهب ما يواتيناش. شوفوا شوفوا الزرقاء كيجي عليها الذهب. عندكم شعر كيما انا. المهم les VIP تاعي، la mallette تاع 42000 اورو كيفاه جات عليا؟ قولوا لي، الزين يجي عليه الزين عينيا. شوفوا، قل هو الله احد. كانت ماما مطيشتها في ال dressing، ما عملهاش بها. non، هي حاطه فيها parce que النص تاع الذهب حطيته في le coffre في ال BDL je crois، la banque، ما نعرفش اسمها parce que ما نعرفش les banques لهنا وش اساميهم وكل. ونص كانت حاطته هنا parce que كان عندها عرس وما لبستش ذهبها كامل. شوف، تهبل تهبل تهبل. merci beaucoup maman، merci merci merci. الزين يجي عليه الزين عينيا. ها احنا excuse me mommy، sorry، come here، say hi، say hi les VIP تاعي. شوفوا شعر مايفا كيفاه جا، دارهولها قاسم يهبل. come come، يلا، say hi everyone. Hi everyone. How are